السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنقدم معاكم الفقاص، كيجي زوين وكيجي هائل. وغنبداو في المقادير وطريقة التحضير. كاين عندنا هنايا كاس ديال الحليب، 2 كيسان ديال السنيده، نص كاس ديال المزهر، كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الجنجلان، ونص كاس معامرش ديال اللوز. الدقيق ديالو غير شديتو طحنتو وحيدت لي الدقيق ديالو، هو هذا. ها 2 خمارات 7 غرام، 4 البيضات وفاني. وعندنا هنايا الكركاع باش غنزينو الفقاص ديالنا. ها درنا كاس ديال الحليب، حنا غنديرو دابا كاس ديال السنيده، درنا كاس الاخر معامرش حتى لهنا واصل حتى لهنا. غنديرو كاس ديال الزيت، غنديرو نص كاس ديال المزهر. ها صافي، دابا غادي نطحنوه ونعاودو نطلاقوه. دابا بما طحنا الخليط ديال الفقاص، ها هو شنا القصريه فاش غادي نكبوه. هذا هو الخليط ديال الفقاص. درت فانيا مع الخليط هنايا، درت مع فانيا اللي غتنسم لينا الفقاص ديالنا. دابا هنا 600 غرام ديال الدقيق، ها هي مغربلاها من قبل، ودرت معاها 2 خمارات ونص كاس ديال الجنجلان. ما حمرتوش بزاف، شويه، حيت الا حمرتيه ودخلتيه للفران غادي يعاود ثاني يعطي المروريه. هذا اللوز اللي طحنته، وهذا الدقيق ديالو، ديك الغبره ديالو هي هذه باش تنسم لينا الفقاص ديالنا. الخليط على حساب النوعيه ديال الدقيق، كاين الدقيق اللي كيشرب، كاين الدقيق اللي ما كيشربش. دابا هو الخليط ديال الفقاص هو هذا، ها هو ما كيكونش قاصح، ما كيكونش قاصح وما يكونش مرخوب بزاف. ودابا ها هو غنبداو نحربلو فيه ونعاودو نطلقوه. ودابا ها هو مد ما كملنا العجينه ديال الفقاص. دابا ها هي قطعناها على درناها على 6 الكويرات، ها هما خرجنا منهم 6 الكويرات. ودابا غنبداو في الطريقه ديال التزيين ديالو. دابا نتبعوه بالمدلك بحال هكا. ما كتلصق، واخا ما كتلصقش بزاف. دابا غنبداو نديرو الكركاع بحال هكا، بحال هاد الطريقه ديالو، بحال هكا. غنبداو نستو في الكركاع بعد ما جبدناه ومسحناه وحيدنا دوك العواد اللي فيه، غنستفوه بحال هكا وحده حدا وحده. ملي تبداو تقطعوا فيه كيجي في التقطاع ساهل بحال هكايا. انا فوتو شويه، هي الطريقه ديالو بحال هكا. ها هو
بحال هكا. وملي تبداو تبرموا ديروا البرمه ديال قصحوا البرمه ديالو رقموا بعضي مع بعضياتها باش ملي تبداو تقطعوا ما تبانش ديك الفرقه ديالو بحال هكا. دابا ها هو بعد ما الفقاس صوبناه درناه بحال درنا صوبنا الشكل ديالو درنا طولي. ها هو دابا دهناه بالبيض، الملح ديال البيض الابيض، ودرنا فيه عاشق ديال الحليب، ودرنا فيه واحد شويه نقيطه ديال الخل باش ما يجي الزفر، ودهنت بيه داك الفقاص. ملي دهنتو بيه فندتو في اللوز اللي شاط عليا ملي غربلت، وداك الدقيق درتو في الخليط ديال العجينه، وداك القرشال ديالو داك اللي بقى ها هو فندت فيه الفقاص. ها هو شوف فيه. ودابا غنديو ندخلو الفران ونطلاقاه. دابا الفقاص بعد ما صوبناه ودخلناه للفران، هذا هو الشكل ديالو. ها هو شوفوا كيفاش جا، هذا هو الشكل النهائي ديالو. وعلاش ما صورتش معاكم ملي كنت كنقطع فيه شويه، كنت مشغوله وكنت هذا، علاش ما صورتش معاكم ملي كنت كنقطع فيه. وإلا درت شي حاجه غلط سمحوا لي فيها. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. ها هو كيفاش كيجي. ها هو ها هو ها هو كيجي زوين وكيجي هائل بالكركاع. ولكن النقطه اللي قلت لكم في الاول حتى هي ما صورتهاش معاكم، ديروا الملح الابيض ديال البيض وطربوه بعشق ديال العسل، بعشق ديال الحليب غلطت، عشق ديال الحليب وشويه الخل، وضربوه مزيان ودهنوه به، وعاد تفندوه باللوز. ديك هذاك اللوز اللي غادي يشيط لينا على داك الدقيق اللي غنعجنوا به هو اللي غتفندوه فيه. ولا ديروا الجنجلان ولا كاوكاو ولا الثومه الطريقه ديالكم باش بغيتو. هذه هي الطريقه ديالو كيفاش كتجي. كيجي زوين وكيجي هائل وكتجي فيه واحد المذاق وواحد البنه ما نقولش لكم كيفاش كتجي. وكنتمنى من الله تجربوه ويعجبكم. خليو لي التعاليق وشاركوا في القناه. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم شاركوه مع الاهل ومع الاصدقاء والحباب، وخليو لي عدد من اللايكات. وكنشكركم بزاف بزاف وكنحماق عليكم وشكرا.